السلام عليكم واهلا وسهلا فيكم اصدقائي بحلقه جديده. سابقا بسنه 2019 حطيت لكم فيديو عن تاسيس الشركات في تركيا. حكينا بهذاك الوقت عن اهم المعلومات بالنسبه لفتح الشركه واغلاق الشركه وبعض الدفعات الشهريه، لكن كثير من الاشخاص من هذاك الوقت لليوم وهي عم تسالني على فيديوهات جديده احكي فيها تفصيليا عن الدفعات، عن دفعات الشهريه للدوله، الدفعات الشهريه للمشاور المالي، بالاضافه لفتح وتاسيس الشركه. هاي المعلومات كلياتها للأسف ما رح أقدر إني أجمعها بفيديو واحد لأنه معلومات كتير مفصلة، فرح نساوي سلسلة بسيطة بتكون من فيديوهين 3 أو 4 ماكسيموم إن شاء الله نشرح فيها هاي الأمور. اليوم الفيديو تبعنا عن موضوع تأسيس شركة جديدة وإغلاق الشركة بحال تأسيس، يعني هي مواضيع مشان ننتبه منها نحن. رح نحكي عن التأسيس، شو بيكون الدفعات المترتبة عليه، شو الإجراءات الأساسية، وبنفس الوقت إغلاق الشركة شو الشغلات اللي لازم ننتبه منها. ولاحقا رح نحكي عن موضوع الضرائب الشهرية والسنوية والربع السنوية والأمور الثانية، فأكيد اشتركوا بالقناة ويعني وفعلوا زر الإشعارات مشان توصلكم الفيديوهات القادمة إذا كنتم مهتمين. مبدئيا بالنسبة لتأسيس شركة جديدة في تركيا بسنة 2022، وطبعا هذا الشيء ممكن يتغير شوي ببداية سنة 2023، لكن حيكون تغيير بسيط مو مثل الفيديو اللي سويناه ب 2019. إذا حابب تأسس شركة جديدة أول متطلب لازم يكون معك، لازم يكون عندك جواز سفر صالح. هي أساسية، يعني جواز سفر غير منتهي التاريخ تبعه. ثاني موضوع لازم يكون عندك أي نوع من أنواع الإقامات الممنوحة من الحكومة التركية. يعني في عنا الإقامة السياحية أو الإقامة العقارية أو أي نوع إقامة ثاني. ليش؟ مشان نقدر عن طريق هي الإقامة نطالع إقامة العمل بحال أردنا. واللي بيحب يعرف تفاصيل أكثر عن موضوع إقامة العمل في يشوف الفيديو السابق اللي كنت عم بحكي فيه عن إقامة العمل وإذن العمل. بعد ما حصلنا على هي الأوراق اللي هي جواز السفر والإقامة اللي عنا، فينا نبلش بتأسيس شركة. تأسيس الشركة جدا بسيط وبياخد معنا كحد أقصى أسبوع. هي شغله كثير بسيطه، بس انك تروح تفتح سجل تجاري، وتروح تسوي رقم ضريبه للشركه، تسوي الاجراءات الاساسيه وما فيها اي شيء. هلا اغلب الاوقات بيكون معك مشاور مالي، يعني لانه انت بالنهايه رح تحتاج مشاور مالي اجباري لهذا الموضوع، هو اللي رح يكمل معك شهريا بخصوص الدفعات، وهذا قرار الزامي من الحكومه التركيه. ما في شركه بتفتح بتركيا الا لما يكون عندها مشاور مالي. فاذا حبيت تفتح شركه بنصحك انه تكون مع المشاور المالي، تدفع كل شيء بنفسك. الدفعات الأولانية لفتح الشركة هي دفعات جدا بسيطة، كتكلفة وسطية نحكي عن 5 أو 6000 ليرة تركية، ممكن تكون أقل ممكن تكون أكثر. في بعض الأشخاص تواصلوا مع مشاورين ماليين طلبوا منهم مثلا 3000، في أشخاص حكوا مع مشاورين ماليين طلبوا منهم 12000. شو الفرق بين هالأرقام اللي بنسمعها مشان يكون دائما عندك علم ليش في الفرق الكبير بالأرقام؟ لما بدك تفتح شركة في عندك ترجمة جواز السفر تبعك. حتى بعض البلدان حتى لو كانت باللغة الإنجليزية جواز سفر يعني مو بحاجة ترجمة، بس هن بيطلبوا ترجمة وتصديق. مثل سوريا يعني مثلا، الأشخاص القادمين من سوريا بيكون الباسبور تبعهم مكتوب باللغة العربية واللغة الإنجليزية، رغم هيك بيطلبوا إنك تترجمه للغة التركية اللي هو حينكتب مثل الإنجليزي، وإنك تعمل له مصادقة عليه. فهي رح تدفع حقها مثلا على الأقل 200 250 ليرة أو 300 ليرة. ممكن تنطلب منك أوراق إضافية، فكل واحد على حسب الشركة اللي حيفتحها على حسب وضعه رح تزيد التكلفة شوي أو تنقص، غير أجرة الشخص اللي عم يمشي معك بالإجراءات. الشخص اللي عم يمشي معك بهالإجراءات تبع التأسيس كلياتها ممكن ياخذ له من 1000 أو 2 أو 3 4 5000 ليرة كحد أقصى، و5000 ليرة كثير، يعني خلينا نحكي عن 4000 ليرة كحد أقصى أجور يد. هي أكبر شيء، أما الباقي كلياته حيكون بين ترجمات وأوراق وتصديقات وأمور مثل هاي. المصاريف كلياتها اللي حتندفع بهداك الوقت انت اللي حتكون مسؤول عنها، وانا بفضل او بنصحك في هذا الشيء انك تكون انت مسؤول عنها كلياتها وتحتفظ بايصالاتها كلياتها مشان اذا صار اي مشكله خلال التاسيس تقدر تراجع فيها. مثلا انت رحت فتحت سجل تجاري، وعلى اساس سجل تجاري فتحت سجل ضرائب بغرفه الضريبه، بعدين رحت فتحت التامينات لانه اجباري بدك تسجل التامينات الصحيه تبع صاحب العمل، بس بعد فتره لقيت انه تامينك الصحي ما له مسجل، فبتخلي معك الايصالات والاوراق كلياتها مشان انت بعدين اذا صار اي مشاكل تقدر تروح تكمل، يعني تصلح الخطا اللي صار. بموضوع التاسيس كمان رح نحكي على شغله مهمه. ليش قلنا بتختلف الدفعات؟ في عنا اختلاف احيانا حسب نشاطات الشركه. ممكن انت الشركه تبعك بدها تشتغل بالاستيراد والتصدير، ممكن تشتغل بالعقارات فقط، بس هدول النشاطين اللي بتقوم فيهم الشركه. فانت رح تدفع تاسيس الشركه نفس الدفعات اللي حكيت عليها قبل شوي، اللي هي ممكن تكون لنفترض 4000 او 5000 ليره من دون اجور الشخص اللي عم يساعدك اللي هو المشاور المالي.
طيب بعد فترة الشركة تبعك مرت بأزمة أو صار شيء غير محسوب أو حبيت أنت تغير نشاط، تفتح نشاط جديد، تشتغل بشغلة جديدة. لنفترض إنه بعدين جيت وقلت لي مثلا أنا حابب إني أفتح نشاط جديد، حابب إني أسوي ورشة خياطة أو أي نوع من أنواع الأعمال، بس هو مو موجود عندي ضمن الأنشطة تبعي. فأنت هون بحاجة لإضافة نشاط، إضافة نشاط راح يتطلب منك تدفع رسوم للدولة، وبنفس الوقت إذا شخص حيمشي لك بهي المعاملة بدك تدفع له كمان أجرة إيده، يعني إنه هو طالع يساعدك، ممكن ترجمة، ممكن إنه هو بيعرف بالقوانين، يعرف حدا إنه يمشيك بسرعة، فهالأمور هاي. فأنا بنصح أي شخص بده يفتح شركة إنه من البداية يعرف شو الأنشطة اللي حيشتغل فيها بالأساس، وبنفس الوقت إذا في أنشطة ممكن يشتغل فيها لاحقا حتى لو ما لازمته يضيفها من البداية. عندك 4 أنشطة أساسية، وفي أنشطة في حسب الأنشطة ممكن إنك تضيف أكثر كمان بنفس التكلفة، فحطهم من البداية وريح بالك. ما تفوت دائما موضوع القرارات، لأنه موضوع القرارات رح ياخذ منك وقت، جهد، وطبعا أهم شغلة اللي هي المصاري. على كل قرار رح تدفع مصاري، إن كان قرار تأسيس، قرار إغلاق، قرار تغيير اسم، أي قرار رح تساويه رح ياخذ منك مصاري، ونفس القصة وقت وجهد وتعب. من وحدة الشغلات المهمة جدا وقت تأسس شركة إنك تفتح حساب بنك للشركة، وهي أساسية. طبعا الشخص اللي عم يساعدك بهذا الموضوع، لنفترض المشاور المالي، إذا أخذ منك مصاري فبتكون من ضمن مسؤوليته بإنه المصاري اللي أخذها منك. إذا مو أخذ منك أجور كثيرة فما راح تكون ضمن مسؤوليته، وممكن يطلب منك إضافي مشان يروح على البنك ويساعدك بالترجمة. لكن الشيء اللي بدي أنصح فيه اليوم، حاولوا دائما تفتحوا حساب الشركة ببنك حكومي. ليش؟ لأنه البنوك الحكومية بتدعم إنك تدفع الضرائب والتأمينات وأي دفوعات تانية للدولة عن طريقها، بينما البنوك الخاصة أغلبيتها ما بتقبل، يعني في منها بيدفع، لكن الأغلبية العظمى من البنوك الخاصة ما بتدفع هذا الشيء. فأنا رح أحط لكم لسه طبعا بالبنوك الحكومية أسفل الفيديو، فيكم تشيكوها وتعرفوا شو البنوك اللي ممكن تناسبكم. فتح الشركة مثل ما حكينا شيء بسيط وما في عليه مشاكل، سواء كانت شركة شخصية أو شركة ليمتد أو يعني محدودة، أو شركة غير محدودة. هدول الثلاثة كلها نفس الترتيب، بس رح يختلف معنا بإغلاق الشركة، واللي هو هذا الجزء المهم أكثر من الفيديو. إغلاق الشركة رح يعتمد على حسب النوع تبعها. كيف يعني حسب النوع؟ مثلا إذا أنا فاتح شركة شخصية رح تنفتح بنفس المدة، إنه تقريبا حد أقصى أسبوع. وقت الإغلاق رح تتسكر بيوم واحد، ما في عليه أي مشاكل. طبعا تفاصيل أكثر رح نحكي فيها لاحقا فيديوهات تانية عن تفاصيل مثلا الشركة الشخصية رح تكون باسمك، بس فيك تقدر تغير الاسم تبعها لاسم تاني بموجب قرار رح تدفع عليه. فهي كلها رح نعملها فيديوهات قادمة. أما خلينا اليوم نحكي بس عن الجوهر الأساسي للفيديو تبعنا، إنه تفتح شركة وكيف تسكرها وشو الشغلات اللي تحتاط منها. مثل ما قلت رح تفتحها بنفس الوقت، لكن وقت الإغلاق رح يكون يوم واحد الإغلاق، وبتنتهى كل امورك. مش شرط انك تكون دافع كل شيء عليك ما عدا التامين الصحي لصاحب العمل، ما بيسالوك عنه. تكون دافع ضرائب، تكون دافع تامينات الموظفين اذا عندك موظفين، تكون دافع رسوم غرفه التجاره، وهي الاهم. اما بالنسبه للشركه محدوده او غير محدوده، الاغلاق تبعها راح يتطلب منك الدخول بفتره تصفيه. فتره التصفيه لازم يكون فيها مدير تركي، مدير للشركة. أنت تحط مدير للتصفية، يعني مختص هو فقط بهي الفترة. لازم يكون تركي الجنسية حصرا، ممكن مجنس أو تركي الأصل، ما في عليها أي مشكلة. فهي أول شغلة بدنا نحطها ببالنا. طبعا بهي الفترة لازم تكون أنت عم تدفع كل شيء عليك، وأول شغلة بتندفع هي رسوم غرفة التجارة. هي أساسية مشان تقدر تبلش بفترة الإغلاق. مثل ما حكينا فترة الإغلاق 6 أشهر. بهال6 أشهر رح تنعرض الشركة تبعك بالصحف التابعة للحكومة الخاصة بالشركات، إنه الشركة الفلانية هي بلشت بإجراءات الإغلاق. فأي شخص له ديون مع الشركة، أو أي شخص في بينه وبينه، يعني بينه وبين هي الشركة أي شيء، محكمة، شيء رسمي، أي قرار، فبيتفضل بيتابع الأمور تبعه. أو بعد ما تنتهى فترة التصفية فخلاص ما عاد لك أي شيء عن هالشركة. منشان هيك بسموها فترة تصفية لتنتهي الأمور القانونية تبعها. 3 إعلانات راح ينعرضوا بهاي الفترة. إذا 3 إعلانات مرقوا بشكل طبيعي ما في عليهم أي مشاكل، فبعدين بيطلع عندك القرار النهائي تبع الإغلاق كمان بيوم واحد بتساوي، وبتتسكر الشركة رسميا. طبعا من الشغلات المهمة اللي بدنا نحكي عليها فترة التصفية، هي إنه طوال فترة التصفية اللي هي ممكن 6 شهور وممكن توصل لسنة بحسب إذا الشركة في عليها شيء أو لا، انت رح تضل تدفع كافة الدفوعات اللي كانت مطلوبة منك سابقا.
بس ما رح تقدر تعمل أي نشاط على الشركة. يعني مثلا أنت عم تدفع للمشاور المالي رقم الفلاني، رح تضل تدفع له هذا الرقم حتى ضمن فترة التصفية. رح تدفع ضرائبك، رح تدفع أي رسوم كانت عندك نفسها شهريا، ما في عليها أي اختلاف، كأنه الشركة شغالة. لكن أنت ما فيك تعمل عليها أي شيء الشركة، لا فيك تصدر فاتورة أو تعمل أي نشاط عليها. طبعا في أشخاص بتقول لك إنه ممكن أسوي لك إياها بأقل من 6 أشهر على تسكير الشركة. في أشخاص بتقول لك سنة، في كثير شغلات مختلفة بتعتمد على حسب وضع الشركة. وأهم شيء والشيء القانوني بدي لكم إياه إنه إغلاق الشركة قانونيا هو 6 أشهر. إذا عليها مشاكل ممكن تمتد لتسعة أو لمدة سنة. وممكن في أشخاص تانية بتقدر تعمل أساليب قانونية لكن فيها شوية لفلفة. طبعا قانونية، عم نحكي قانونية لأنه ما في عليها أي شيء، بس حتتطلب منا قرارات إضافية وممكن تتسكر بأسبوع. بس أنا بنصح إنه تضل معتمد على الطريقة العادية، لأنه الشيء اللي بدك توفره من فترة ال6 أشهر، مثلا إنه أنا بدي أوفر إجرة المشاور المالي أو الضرائب، أنت رح تعمل قرارات تانية لتحول الشركة لأشياء تانية مشان تقدر تسكرها بأسبوع، رح تطلع عليك نفس التكلفة. ف إذا أنت بس حابب تخلص من الأوراق ممكن تساوي الشيء الثاني، هي اللي ممكن أخبركم عليه بعدين. أما إذا ما عندك مشكلة بالأوراق، بسرعة الأوراق، فخليك على التصفية العادية وتأكد إنه شركتك ما عليها أي شيء مشان بعدين تكون مرتاح البال. وهيك أصدقائي بنكون وصلنا لنهاية الفيديو. طبعا هذا الفيديو كان معلومات عامة، ما فيني أعطي في رقم محدد لا عن الفتح لا عن الإغلاق ولا عن أي شيء. أعطيت أرقام تقريبية رح نذكر فيهم بشكل سريع. ممكن فتح شركة يكلفنا 3 أو 4 أو 5000 أو 6000 أو حتى أكثر، حسب الأوراق اللي بتكون معنا، حسب عدد الشركاء ومثل ما قلت الأنشطة وهالقصص هاي. وإغلاق الشركة راح يكلفنا هي فترة التصفية، إنه راح نضل ندفع كل التكاليف مثل كأنه شركتنا شغالة، بس ما راح نقدر نعمل فيها أي نشاط. الفيديوهات القادمة إن شاء الله راح تكون معلومات مركزة، راح نحكي فيها عن الضرائب، تأمين الموظفين، تأمين أصحاب العمل، غرفة التجارة تبع المدينة اللي ممكن أنت تكون مقيم فيها أو بدك تفتح شركتك فيها، أي تكاليف تانية ممكن تترتب علينا بالشركات. وكمان رح نحكي عن تفاصيل الشركات من كل الأمور القانونية. فضلوا معنا وتابعونا مشان تشوفوا فيديوهاتنا الجديدة، ونشوفكم بأمان الله بفيديو جديد.